pollinisation. Qu'est-ce que ça veut dire la pollinisation? La pollinisation, c'est le transfert des grains de pollen de l'étamine vers le pistil. يعني فاش كيمشي هاد الحبوب اللقاح من l'étamine للبيستيل كتسمى هادي pollinisation. Pollinisation, il divise en deux. كاين pollinisation directe ou كاين pollinisation indirecte. La pollinisation directe lorsque un fleur féconde lui-même, يعني polliniser lui-même, كتزوج مع راسها فلور إغمافروديت ou bien بيسكسيل، كتزوج مع راسها، كتمارس الجنس مع راسها، داكشي ديال الله، فهمنا؟ ولا الأمر غير مباشر اللي هو بولينيزاسيون انديريكت، جوج الوردات يتفقون فيما يرضي الله ورسوله، هادي كتصيفط الذكور ديالها لهادي، فهمنا، باش يخصبوها، وهادي كتصيفط الذكور ديالها لهادي باش يخصبوها، باش يكون واحد تنوع جيني بيناتهم، فهمنا، كيتعاونوا. اذا الشباب كنظن هادشي ساهل. باس اكسبيريونس واش نديروها سيدي. La pollinisation, phénomène nécessaire à la formation du fruit. إلا ما وقعش لا بولينيزاسيون الله إلا كليتي الديسير، فهمنا؟ شباب اش درنا هنا؟ زينا واحد الورده ديال التوليب، دورنا عليها واحد الشبكه، فهمنا؟ هاد الشبكه هادي ما غتخليش حبوب اللقاح يدخلوا لداخل ديالها. اشنو عطاتنا؟ الفخوي ميغ افيك غران، عطاتنا فخوي ميغ، عطاتنا فاكهه ناضجه مع الغران. يعني اشنو دارت هاد التوليب هادي؟ تزوجات براسها. une fleur avec un pistil et des étamines, la fleur donne un fruit, le pollen atteint l'ovule. يعني بما اننا خبينا عليها ما يدخلش ليها شي واحد من الداخل، شي واحد يصيفط ليها داكشي ديالو باش يخصبها، هي خصبات راسها، حيت اصلا التوليب هي اغمافروديت، خونتا، فهمنا؟ واخا هي زهره جميله وراقيه والكل يحبها الا انها خونتا، فهمنا، لا تساوي شيئا، والله اعلم. دونك اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. دونك اشنو درنا؟ هزينا عاوتاني زهره التوليب، قطعنا ليها دوك لي زيتامين. الا لاحظتوا في هذه التجربه اللي قبل كاينين لي زيتامين، شفتوهم؟ في التجربه الثانيه قطعنا لي زيتامين وخبيناها بديك الشبكه باش ما يدخل ليها حتى واحد، فهمنا؟ اشنو طرا؟ ما باد فخوي ني غران، ما عطات لا فاكهه لا بذور. اذا فلور ouvert avec sa maturité, on supprimait les étamines et on entourait le pistil de gaz affine, de le protéger de tout contact avec le pollen. La fleur ne donne pas de fruits. Le pollen ne pouvant pas atteindre l'ovule. إذا بما أننا قطعنا لها الذكور، منين غتخصب راسها؟ راه إلا ما تخصبت ما غتولد، فهمنا؟ هذا هو غنشوفوا الاستنتاجات. دونك الثالثه شنو درنا ليها؟ زينا لا فلوغ كوم دون ليكسبيريونس 2، يعني بحال التجربه الثانيه قطعنا ليها لي زيتامين، ولكن شنو درنا؟ مي ا ماتوريتي فاش نضجات اون ديبوز فولونتيرمون، بشكل يعني اختياري، ولا حنا ماشي اختياري، فولونتير يعني حنا درناهم يعني تطوعا، دي بولين سيغ سون بيستيل، زينا حبوب لقاح حطيناهم على البيستيل ديالها، زوجناهم فيما يرضي الله ورسوله. اش عطاتنا؟ فاش زوجناهم فيما يرضي الله ورسوله عطاتنا فخوي ميغ افيك غران، لا فلور دون ان غران. اذا ليكسبليكاسيون، les grains de pollen produisant des gamètes qui fécondent les se transformant en organes. هاد حبوب اللقاح تنتج الأمشاج التي تخصب البويضات وتحولها إلى بذور. لو بيستيل لوي سو ترانسفورم اون فروي. داك البيستيل، داك العضو التناسلي، داك الخابيه اللي سميناها، ديك القدره اللي كتكون في التحت، هي اللي كتحول وكتعطيك فاكهه، فهمنا؟ بحال الكرش ديال الام هو اللي كيتنفخ وكيكون فيه البيبي. لا فورماسيون دو فروي نيسيسيت لو ديبو دي غران دو بولين sur le stigmate du gynécée. إلا ما كانوش دوك حبوب اللقاح مديبوزيين فوق لو بيستيل ou bien le gynécée، ما غاديش يعطيني الولاد، ou bien les grains.
à maturité le sac pollinique par les fonds de déhiscence et libère les grains de pollen. فاش كينضجوا حبوب اللقاح لي ساك بولينيك كيتحلوا فاش كينضجوا لي زيتامين لي ساك بولينيك ديالهم كيتحلوا كيعطيونا لي ساك بولينيك لي بيان دي غان دو بولين كيتحلوا وكيعطيونا حبوب اللقاح. La pollinisation شناهي تعريف إلى processus de transport des grains de pollen depuis les étamines vers le pistil. هادشي قلناه سواء par autofécondation يعني أنها تخصب رأسها برأسها ولا تتزوج بنفسها سواء par fécondation croisée. fécondation croisée هو الأبر غير مباشر indirect. croisée يعني وحدة كتزوج الأخرى وحده كتصيفط دوك حبوب اللقاح الاخرى والاخرى كتصيفط ليها حبوب اللقاح. لو بولين d'une fleur se dépose sur le stigmate d'une autre fleur. هذا هو fécondation croisée. Le pollen d'une fleur se dépose sur les stigmates d'une autre fleur de la même espèce. راه ما يمكنش النخله تزوج بالورده ديال الرمان وتعطيك رمانه فيها تمر، ما يمكنش حيت ماشي لا ميم اسبيس. بحال الانسان ما يمكنش الانسان يتزوج بغل ولا واحد ما يمكنش ويولدوا مستحيل. فهمنا مزيان؟ قلنا البروسيسيس qui fait souvent l'intervenir d'un insecte pollinisateur tel que les abeilles. إيزابيلا زعما إيزابيلا ولا لي زابي هما النحله هما النحل. بولين كيتسمى فاش هاد البولينيزاسيون كيديروه الحشرات بحال النحل مثلا كيتسمى بولينيزاسيون اونتوموفيل. اونتوموفيل محبوب ولا شي حاجه بحال هكا سي بون. دونك بعض المرات كتشوفوا النحله ايزابيلا في رجليها كيكونوا لاصقين شي لعيبات صفرين، هذاك الشيء الصفر هو البولين. فهمنا؟ une espèce animale le vent pollinisation المهم اما لي زابي ou bien une espèce animale. le vent pollinisation animophile فاش كيكون لا pollinisation par le vent كنسميوه animophile. وكاين لا pollinisation par l'homme فاش كيديروا الانسان فاش كيهز النخل كيهز هذاك ديال النخل وكيبدا يرشوا على النخله. كانت في عهد رسول الله كان شافهم صلى الله عليه وسلم كان شاف شي وحدين في المدينه على ما اعتقد شافهم هزين داك العضو الذكري ديال النخل الذكر ومشاو فوق النخله كيرشوا فوق. قال لهم شنو كديروا واش؟ قالوا لي يا رسول الله فاش كنرشوا هذا على هادي راه التمر كيكون كثير والشجره كتعطينا بزاف ديال التمر. هنا فاش قال لهم انتم ادرى بامور دنياكم. يعني الناس ديك الوقت واخا ما عارفينش هما كانوا كيهزوا كيديروا الابر يعني كيهزوا العضو الذكري ديال النخل وكيرشوا على العضو الانثوي وبالتالي كاع دوك البويضات كيتخصبوا وكلهم كيعطيونا تمرات. فهمنا؟ دونك لا بولينيزاسيون النحله راه ماشي لي سوادي عيون النباتات بغات هي باش تبولينيزيون يعني دير البولينيزاسيون. النحله كتمشي باش تشرب العصير والنبته اش كدير كيلصق بها داك البولين ديالها وبطريقه غير مباشره تمشي كتخصب النبته الزهره الاخرى. لذلك الزهره حتى هي راه مشطره كدير الاطار النحله كتحطيها شويه د العصير هنا النحله كتجي تشرب العصير كيلصق فيها داك الغبار ديال البولين. فاش كتمشي النبته الاخرى داكشي اللي لصق ليها فوق الجنيوحات والرجيلات ديالها كيمشي للبيستيل وبالتالي هي دارت خدمتها بشكل غير مباشر. اذا كذلك الطيور كيديروا لنا البولينيزاسيون وكذلك الرياح انيموفيل هذا كنسميوه بولينيزاسيون انيموفيل اكسيتيرا اكسيتيرا اكسيتيرا. هذه ديال النخل اللي هضرت لكم عليها. هادشي اللي قلنا نيت هو اللي كتبينوا لنا هاد الوثيقه هادي لا بولينيزاسيون ارتيفيسيال دي بالمي داتي. يعني الناس لي زاغريكولتور coupant les branches d'arbres mâles puis les fixent sur les branches de l'arbre femelle au moment de florissement du palmier dater. Ceci permet d'assurer une bonne récolte de fruits. يعني هادشي اللي قلنا اش كيديروا كيقطعوا داك البرونش الذكري كيعلقوه كيسوسوه فوق ديال الانثى
وبالتالي كلشي كيتخصب ماشي في اي وقت فاش كيكون تظاهر ديال فاش كيكونوا خرجوا دوك الزهرات باش تحول الى فخوي. دونك كما كتلاحظوا هنا لا كونتيتي دي فخوي اون بريزونس دي زابي يعني بوجود النحل اي اون ابسونس دي زابي. اورانجي يعني الليمون 100 كيلو الا كان النحل، الا ما كانش النحل كتعطيه 40. لي اموند اللوز 10 كيلو الا كانوا النحل، الا ما كانوش 0.15. تورنيسول نوار الشمس 300 كيلو الا كانت النحله، ما كانش 100 كيلو. تفهمنا؟ اذا شنو غنستنتجوا؟ ان لو روندمون اغريكول يعني لا كونتيتي دو فروي اي توجور سيبيريور اون بريزونس دي زابي دون لو شون. يعني فاش كيكونوا النحلات في الحقل بطبيعه الحال كيطلع المردود بارابور او كا يولي اون ابسونس دي زابي. يعني النحلات كيديروا شي حاجه، كيديروا لا بولينيزاسيون. شنو غيديروا؟ دونك بور لي زورونج 100 كيلو او ليو د 40 كيلو. فهمنا؟ دخلنا النحله ولات عندنا 100 كيلو. بور لي زاموند لوز 10 كيلو او ليو دو 0.15 كيلو. بالنسبه للتورنيسول 300 كيلو au lieu de 100 kilos. Donc la production des fruits par les arbres fruitières est réduite à des niveaux très bas en absence des insectes pollinisateurs, notamment les abeilles. La production des fruits par les arbres fruitières يعني الشجرات الأشجار المثمرة est réduite à des niveaux très bas. يعني كيكون صغير وقليل في حالة l'absence des insectes pollinisateurs ديال الحشرات البولينيزية، نوطامون لي زابي خاصة النحلات.